هجوم بطائرة مسيرة يستهدف مطار أربيل بإقليم كردستان العراق، والرئيس العراقي برهم صالح يصف الهجوم بالجريمة الإرهابية ويطالب بمكافحة الإرهابيين الخارجين عن القانون. التحالف العربي يدمر 3 طائرات مسيرة ملغومة أطلقت صوب جيزان، وجماعة أنصار الله تقول إنها استهدفت شركة أرامكو ومنصات صواريخ باتريوت بأكثر من 10 صواريخ باليستية. وزارة الخارجية الصينية تقول إن الاتفاق النووي مع إيران يمر الآن بمنعطف حرج، وبلينكين يصف إعلان إيران عن تخصيب اليورانيوم بالاستفزازي. القيادي المفصول من حركة فتح ناصر القدوة يعلن أن الأسير مروان البرغوثي سيكون مرشح قائمة الحرية لخوض الانتخابات الرئاسية الفلسطينية القادمة في مواجهة الرئيس عباس. بعد 20 عاما من الحرب، الرئيس الأمريكي جو بايدن يعلن الانسحاب من أفغانستان ويتعهد بإكمال خروج القوات قبل 11 من سبتمبر المقبل، ينهي بذلك أطول حرب خاضتها الولايات المتحدة. نشرة الأخبار من صوت العرب، أهلا بكم. نبدأ مشاهدين من تطورات الأوضاع في العراق، إذ أعلنت وزارة داخلية إقليم كردستان العراق إن الهجوم على مطار أربيل مساء أمس، حيث يتمركز عسكريون أمريكيون، نفذ للمرة الأولى عبر طائرة مسيرة في فصل جديد من فصول التوتر بين الولايات المتحدة وإيران في العراق. ولم تتبنى أي جهة بعد هجوم أربيل الذي سمع دوي انفجاره في كل أرجاء المدينة، لكنه يأتي بعد حوالي شهرين من هجوم صاروخي استهدف مجمعا عسكريا في المطار تتمركز فيه قوات أجنبية تابعة للتحالف الدولي الذي تقوده الولايات المتحدة لدعم العراق في مكافحة الإرهاب، وسقط فيه قتيلان بينهم متعاقد مدني أجنبي يعمل مع التحالف. وتبين للوزارة الداخلية إقليم كردستان أن الهجوم نفذته طائرة مسيرة مفخخة على قاعدة لقوات التحالف الدولي داخل المطار، مخلفا أضرارا مادية بالمبنى. وبالتزامن مع ذلك استهدف هجوم صاروخي منفصل قاعدة عسكرية تركية في بعشقة الواقعة على بعد 50 كيلومتر من أربيل، ما أدى إلى مقتل 20 تركي وفق ما أفادت وزارة الدفاع التركية. في غضون ذلك وصف الرئيس العراقي برهم صالح استهداف مطار أربيل بصواريخ جريمة إرهابية، وأكد صالح في تغريدة على حسابه على تويتر أن تكرار استهداف منشآت في أربيل وقبلها في بغداد ومناطق أخرى جرائم إرهابية مدانة تستهدف أمن المواطن وتعيق المساعي الوطنية القائمة لحماية استقرار البلد وسيادته. وأضاف أن هذه الهجمات تستوجب توحيد الصف لدعم الأجهزة الأمنية في فرض القانون وحماية المواطنين ومكافحة الإرهاب الخارجين عن القانون. ضبطت مديرية الاستخبارات العسكرية العراقية ورشة تفخيخ لتنظيم داعش الإرهابي في تل عفر في محافظة نينوى. وقالت المديرية في بيان لها إن معلومات استخباراتية دقيقة أفادت بوجود أحد المنازل في منطقة الكفاح الجنوبي التابعة لقضاء تل عفر يستخدم كورشة للتفخيخ. وأضافت أنه على إثر ذلك وبالتنسيق مع قسم استخبارات قيادة عمليات غرب نينوى عناصر شعبة الاستخبارات العسكرية في الفرقة 15 وبالاشتراك مع قوة من لواء المشاة 73 تم التحرك نحو الهدف ومداهمة المكان.
أعلنت جماعة أنصار الله أنها استهدفت شركة أرامكو ومنصات صواريخ باتريوت في جيزان بأكثر من 10 صواريخ باليستية وطائرة مسيرة، فيما أكد التحالف العربي اعتراض 4 طائرات مسيرة و5 صواريخ باليستية. وقال المتحدث باسم قوات التحالف العربي تركي المالكي أن جماعة أنصار الله حاولت استهداف عدد من الأعيان المدنية والمحمية بموجب القانون الدولي الإنساني، ومنها محاولة استهداف جامعة جازان. وقد نتج عن عملية الاعتراض وتدمير سقوط وتناثر شظايا الاعتراض في حرم الجامعة، ما نتج عنه نشوب حريق محدود تمت السيطرة عليه دون خسائر بالمدنيين. وأكد العميد المالكي أن قيادة القوات المشتركة للتحالف تتخذ وتنفذ جميع الإجراءات العملية لحماية المدنيين والأعيان المدنية بتحديد وتدمير مصادر التهديد، وبما يتوافق مع القانون الدولي الإنساني وقواعده العرفية. وكان التلفزيون الرسمي السعودي قد قال إن التحالف العربي دمر 3 طائرات مسيرة ملغومة أطلقت باتجاه مدينة جيزان. اعتبر وزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكن إعلان إيران عزمها على البدء في تخصيب اليورانيوم حتى 60% خطوة استفزازية. وفي مؤتمر صحفي مشترك بمقر حلف شمال الأطلسي في بروكسل، اعتبر بلينكن أن هذه الخطوة تثير تساؤلات حيال جدية طهران في المحادثات النووية في فيينا. وقال إنه في حين تظهر واشنطن جديتها في العودة إلى الاتفاق النووي الموقع عام 2015 بين طهران والقوى العالمية، فإن إيران ستظهر بعد جدية مماثلة. وفي بكين قال المتحدث باسم وزارة الخارجية الصينية تشاو ليجان إن الاتفاق النووي مع إيران يمر الآن بمنعطف حرج، مشيرا إلى أنه من الضروري أن يعود الاتفاق إلى طبيعته في أقرب فرصة ممكنة. وردا على أسئلة الصحفيين في مؤتمر صحفي، قال تشاو إن الصين تدين بشدة التخريب الذي تعرضت له منشأة ناتنز النووية في إيران، وتعارض أي هجوم على المنشآت النووية، معتبرا أنها مسألة خطيرة ويمكن أن يكون لها عواقب لا يمكن التنبؤ بها ولا يمكن تصورها. واعتبر أن المهمة العاجلة هي العمل من أجل عودة الولايات المتحدة غير المشروطة إلى الاتفاق النووي ورفع الحظر عن إيران لضمان أن هذا الاتفاق يسير على الطريق الصحيح. قال مراقبون سياسيون إن الهجوم الأخير الذي استهدف منشأة ناتنز النووية في إيران وجه ضربة موجعة لصورة الحرس الثوري الذي يقدم نفسه كحارس أمين للثورة ويستعد لوراثة سلطة المرشد علي خامنئي بعد وفاته، والثورة الكبيرة التي يضع يده عليها، أو بالأحرى الثروة الكبيرة التي يضع يده عليها، فضلا عن ترشيح منافس للانتخابات الرئاسية القادمة. يأتي هذا في الوقت الذي يضغط فيه العالم على إيران بسبب إعلانها رفع نسبة تخصيب اليورانيوم إلى 60% في خطوة استعراضية تهدد طهران بالمزيد من العزلة وتعطيل جهود حل ملفها النووي عن طريق المفاوضات. ويقول مراقبون إن فشل الحرس الثوري في حماية المنشآت النفطية والسفن الإيرانية، فضلا عن حماية أحد أبرز قادته التاريخيين قاسم سليماني، كلها عناصر تهدد حظوظ مرشحه للانتخابات الرئاسية المقبلة في يونيو، كما تهدد نفوذه وتهز من ثقة المرشد في دوره المستقبلي. أعلن ناصر القدوة القيادي الفلسطيني المفصول من حركة فتح أن القيادي بالحركة الأسير مروان البرغوثي سيكون مرشح قائمة الحرية لخوض الانتخابات الرئاسية الفلسطينية المقبلة. جاء ذلك خلال مؤتمر صحفي عقده القدوة لدى وصوله إلى قطاع غزة عبر معبر رفح قادما من مصر في زيارة استمرت عدة أيام. وقال القدوة إن اليوم يوافق الذكرى 20 لاعتقال البرغوثي لدى الاحتلال الإسرائيلي، معبرا عن أمله بأن يكون ذلك فأل خير باتجاه إطلاق سراحه وانتخابه رئيسا لدولة فلسطين. وفي أكثر من مناسبة أعلن مقربون من البرغوثي اعتزامه الترشح للانتخابات الرئاسية القادمة، لكن لم يصدر عنه شخصيا ما يؤكد أو ينفي ذلك.
شدد وكيل وزارة الخارجية الأمريكية للشؤون السياسية ديفيد هيل بعد لقائه الرئيس اللبناني عون على التزام أمريكا بدعم لبنان، لافتا إلى أن الشعب اللبناني يعاني لأن القادة فشلوا بالتزاماتهم وبحل المشاكل الاقتصادية. ورأى هيل أنه من الممكن اليوم تشكيل حكومة قادرة على وقف الانهيار وإجراء الإصلاحات وستحصل على دعم الولايات المتحدة، مضيفا أن أمريكا مستعدة لتسهيل المفاوضات بين لبنان وإسرائيل حول الحدود البحرية والإتيان بخبراء للمساعدة في هذا الملف. شدد وكيل وزارة الخارجية الأمريكية للشؤون السياسية ديفيد هيل خلال لقاءاته مع عدد من القيادات السياسية اللبنانية أبرزها مع رئيس مجلس النواب ورئيس الحكومة المكلف على أن يلتقي صباحا مع رئيس الجمهورية على ضرورة تشكيل حكومة تقوم بالإصلاحات المطلوبة لمكافحة الفساد في ظل الظروف التي تمر على المواطن اللبناني. ففي أي إطار تأتي زيارة هيل؟ هذه الزيارة تحمل أهمية كبرى لدى الأمريكيين باعتبار هناك تقدم روسي، تقدم تركي، تقدم من المحاور الأخرى في الإمعان بالملف اللبناني، وبالتالي الأمريكيون لم يكونوا غائبين عن هذا المشهد طيلة هذا الوقت، بدليل أن ما تنسجه السفيرة الأمريكية في بيروت من علاقات على مستوى الشرائح اللبنانية. مؤكدا ديفيد هيل على أنه خلال زياراته السابقة التي قام بها خلال عامي 2019 و2020 لم يفي القادة اللبنانيين بوعودهم حول الاتفاق لإنقاذ مصلحة البلد. يعني بعد الاحتضار الذي عاشته المبادرة الفرنسية بطبيعة الحال كان هناك الانقضاض الأمريكي. دعينا أقول بأن الأمريكي يقتنص الفرص المناسبة لطبعا طرح مفاهيم جديدة. وتحدث ديفيد هيل يعني سنتعاطى مع اللبنانيين بكل شرائحهم من خلال أوضاعهم وأزماتهم المتعددة سياسيا واقتصاديا، إلا أنه في هذه الزيارة أيضا هو يستثني بعض الأطراف والقوى اللبنانية، وبالتالي هذا ما يرسم علامات استفهام أي صيغة وأي مبادرة أو أي طرح وأي مشهدية ستعتمدها الإدارة الأمريكية في مواكبتها للملف الحكومي في لبنان. يستثني وكيل وزارة الخارجية الأمريكي ديفيد هيل من زيارته كل من تيار الوطني الحر وحزب الله، وبالتالي هو يدفع القادة السياسيين اللبنانيين الذين يلتقي بهم إلى تشكيل حكومة إنقاذية. ولكن هل من الممكن أن تتشكل حكومة في ظل غياب مكونات لبنانية أساسية؟ جوال مارون لصوت العرب، بيروت. وصلت الفرقة برنس التي تم بناؤها من قبل شركة إيطالية وفقا لأحدث النظم العالمية في منظومات التسليح إلى قاعدة الإسكندرية لتنضم إلى أسطول البحرية المصرية. برنس هي الفرقة الثانية التي تنضم لأسطول البحرية المصرية بعد فرقة الجلالة، وقد تم التعاقد عليها بين مصر وإيطاليا. وتتمتع برنس بالعديد من الخصائص التقنية ومنظومات التسليح الحديثة التي تمكنها من تنفيذ جميع المهام القتالية. تحقق الاتصالات التركية المصرية الهادفة إلى إعادة بناء العلاقات بين البلدين تقدما ملموسا ظهر على شكل الاتصال الأخير بين وزيري خارجية البلدين والرسالة التي أرسلها رئيس البرلمان التركي لنظيره المصري، وأخيرا تأكيد وزير الخارجية التركي مولود جويش أوغلو قرب عقد لقاء على مستوى مساعدي وزيري الخارجية بين البلدين. ولكن مصادر تركية مطلعة على المباحثات قالت إن ما يعيق حصول تقدم حقيقي هو اختلاف الأولويات بين الجانبين، موضحا أن أنقرة تركز بقوة على إحراز تقدم في المباحثات الدبلوماسية والسياسية من أجل بحث الملفات المهمة لكلا البلدين على مستوى الأمن القومي، بينما تركز القاهرة على ملفي الأخوان والأعلام ولا تبدي أي حماسة للتقدم في الملفات الأخرى في الوقت الحالي. ويؤكد المصدر الذي رفض الكشف عن اسمه أن أنقرة ترغب في هذه المرحلة أن تعزز الاتصالات السياسية حول الملف الليبي بما يضمن الأخذ بعين الاعتبار جميع التخوفات المصرية والتطورات العسكرية والسياسية في ليبيا، إلى جانب العمل بسرعة أكبر على توقيع اتفاق لترسيم الحدود البحرية بين البلدين في البحر المتوسط، حيث يمثل ذلك أولوية كبيرة لتركيا.
قالت تقارير إعلامية أن تركيا تبني حدودا مصطنعة مدعومة بقواعد عسكرية على عمق 32 كيلومترا داخل الأراضي السورية. وذكرت الوكالة التابعة للإدارة الذاتية أن هناك مساع لعزل المناطق الواقعة شمال الطريق الدولي في عين عيسى من خلال بناء 5 قواعد عسكرية. لا تقوم تركيا فقط باحتلالها للأراضي في الشمال السوري، بل تعمل على تعزيز تواجدها من خلال بناء حدود مصطنعة مدعومة بقواعد عسكرية على عمق 32 كيلومترا داخل الأراضي السورية. بناء هذه الحدود يتزامن مع تعزيزها عددا من قواعدها العسكرية بأسلحة ثقيلة ورادارات متطورة، إلى جانب حفر الخنادق ورفع السواتر بمحاذاة الطريق الدولي M4 بمحيط عين عيسى. الأمر ليس بالجديد. الأتراك منذ دخولهم إلى الأراضي السورية قبل سنوات يحاولون فصل المناطق التي يسيطرون عليها عن مناطق الدولة السورية، يملؤونها بالإرهابيين على مبدأ أنهم مسيطرون في تلك المنطقة، يبنون قواعدهم العسكرية، يحاولون تتريك هذه المنطقة عبر مرور الوقت، يفتتحون المدارس التركية، يحاولون تعليم الأطفال أو النشء الجديد اللغة التركية، العادات التركية، لتتريك هذه المنطقة بشكل كامل خلال السنوات القادمة. وتأتي عملية بناء الحدود المصطنعة في عمق الأراضي السورية في إطار توسعة وشرعنة المناطق المحتلة في ظل تغاضي المجتمع الدولي عن الجرائم والانتهاكات التركية في سوريا. المفائل بالموضوع أن القواعد التركية التي كانت موجودة في إدلب لمدة عام أو عامين بلحظة من اللحظات تم اقتلاعها من المنطقة عبر الجيش السوري الذي حرر هذه المناطق من الإرهاب. لذلك فمن المتوقع في لحظة ما أن يقوم الجيش السوري بتحرير ما تبقى من المناطق في شمال حلب أو ما تبقى في إدلب أو حتى في أرياف الحسكة والرقة، وينتزع الوجود التركي من تلك المنطقة بالاعتماد على القاعدة الشعبية، بالنهاية القاعدة العربية الموجودة هناك التي قد ترفض الوجود التركي. وتتمثل مساعي تركيا بعزل المناطق التي تحتلها لفرض أمر واقع جديد يتجلى بفصل الشمال عن الجنوب لتعزيز سلطتها واحتلالها لهذه الأراضي. وهي في هذا الإطار قامت ببناء 5 قواعد عسكرية على أطراف بلدة عين عيسى شمال غرب مدينة الرقة مقابل 5 قرى، وعلى الطريق الدولي M4 الواصل بين حلب والحسكة. صفاء محمد، صوت العرب، دمشق. أفادت مصادر دبلوماسية أن الولايات المتحدة الأمريكية أبلغت وزارة الخارجية التركية إلغاء عبور سفينتين حربيتين أمريكيتين المضائق التركية باتجاه البحر الأسود. وقالت مصادر دبلوماسية مقربة من وزارة الخارجية التركية أن واشنطن قدمت إخطارا دبلوماسيا عبر سفارتها في العاصمة أنقرة إلى وزارة الخارجية التركية يفيد بإلغاء عبور سفينتين حربيتين المضائق التركية باتجاه البحر الأسود. وأشارت المصادر ذاتها إلى أن تم إلغاء تصاريح سابقة لمرور السفينتين عبر مضيق البوسفور، وكان من المقرر أن تعبر السفينتان في 14 وال15 من أبريل الجاري لتستقر في البحر الأسود، على أن تعودا في 4 و5 من مايو المقبل. قال الرئيس الديمقراطي للجنة الشؤون الخارجية بمجلس النواب الأمريكي أنه ومشرعين آخرين قلقون بشأن قرار إدارة الرئيس جو بايدن المضي قدما في بيع أسلحة للإمارات وأنهم سيراجعون الصفقة. وكانت تقارير أمريكية قد أفادت بأن إدارة الرئيس الديمقراطي أبلغت الكونغرس أنها ستمضي قدما في بيع أسلحة تزيد قيمتها عن 23 مليار دولار إلى الإمارات، بما في ذلك طائرات F-35 وطائرات مسيرة مسلحة ومعدات أخرى. وأبرمت الصفقة في الأسابيع الأخيرة من إدارة الرئيس الجمهوري السابق دونالد ترامب، وتم الانتهاء منها قبل نحو ساعة فقط من تولي بايدن منصبه في 20 من يناير، وعلقتها الإدارة الديمقراطية مؤقتا تمهيدا لإجراء المراجعة.
طالبت حركة تحرير السودان بقيادة مصطفى نصر الدين تنبور الحكومة الانتقالية بإغلاق الحدود الإقليمية بدارفور مع كل دول الجوار تشاد وأفريقيا الوسطى وليبيا وجنوب السودان للحد من انتشار السلاح ولإيجاد سد منيع لعابري هذه الحدود من المتفلتين والميليشيات. وشدد تنبور على أن حسم هذا التفلتات يتطلب من الحكومة التحرك لغلق الحدود الإقليمية مع دارفور، داعيا إلى تشكيل آلية القوة المشتركة التي قوامها 12,000 جندي بأسرع ما يكون في إطار الترتيبات الأمنية لاتفاق السلام لتنشر في إقليم دارفور لتنشر من أجل توفير الأمن على الأرض. وأتت مطالبة الحركة بالتزامن مع أحداث عنف قبلي تشهده ولاية غرب دارفور خلال الأيام الماضية أدت إلى مقتل 144 شخصا وإصابة 233 بحسب لجنة أطباء السودان. الكل يعتقد أن النظام البائد قد سقط بفعل الثورة التراكمية التي انتصرت في ديسمبر وأطاحت برأس النظام، ولكن المتابع وبشكل دقيق لما يجري الآن في السودان يؤكد أن هنالك مخلفات للنظام البائد، وهذه المخلفات هي التي تسهم بشكل كبير في زعزعة الأمن والاستقرار على مستوى إقليم دارفور وغيره من أقاليم الدولة السودانية الأخرى. شركاء الفترة الانتقالية والحركات الكفاح المسلح الذي وقعت على وثيقة السلام والأحزاب السياسية وتنظيمات المجتمع المدني والمرأة والشباب نعمل معا من أجل أن نؤسس لسلام مستدام، سلام الاستقرار، وأن نوقف الحرب بشكل نهائي وينعم الشعب السوداني بكل الخير. أعلن الرئيس الأمريكي جو بايدن أن بلاده ستبدأ سحب قواتها بصورة نهائية من أفغانستان اعتبارا من الأول من مايو على أن تكتمل بذلك قبل 11 من سبتمبر. وأشار بايدن أن الولايات المتحدة لن تنفذ خروجا متعجلا وستفعل ذلك بشكل مسؤول وآمن بالتنسيق الكامل مع الحلفاء والشركاء الذين لديهم الآن قوات أكثر منها في أفغانستان. وأضاف أنه تحدث مع الرئيس السابق جورج دبليو بوش بشأن هذا القرار، داعيا حركة طالبان إلى الوفاء بالتزاماتها لجهة مكافحة الإرهاب، ولن تنسحب الولايات المتحدة لوحدها من أفغانستان، وهي تعمل على أن يكون هذا الانسحاب دون شروط ومنسقا مع الأوروبيين أيضا، ما يترك المجال مفتوحا أمام حركة طالبان للسيطرة على الأرض وإعلان النصر، خصوصا في ظل تأثير قرار الانسحاب على جهود البحث عن تسوية بين الحركة والحكومة الأفغانية. حصل السودان على نحو مليون جرعة لقاح حتى الآن، من بينها 828 ألف جرعة عبر مبادرة كوفاكس التي تشرف عليها منظمة الصحة العالمية، و250 ألف جرعة من الحكومة السنية، وخصصت كلها لتطعيم الكوادر الطبية وكبار السن وأصحاب الأمراض المزمنة. وتتوقع مدير تعزيز الصحة بولاية الخرطوم الطبيبة هبة حسين تداعيات سيئة للموجة الثالثة، خصوصا في ظل إنكار الكثير من السودانيين لوجود الفيروس. يعيش السودانيون حالة ترقب وقلق ينتابهم تجاه لقاح فيروس كورونا الذي بدأ توزيعه في بعض الدول وأثيرت حوله الكثير من الأقاويل. وبالرغم من ارتفاع حالات الإصابة بفيروس كورونا في السودان، حيث بلغت الحالات 31,833 بحسب آخر إحصائية بولاية الخرطوم، إلا أن التشكيك سيطر على بعض المواطنين. واستقبل مطار الخرطوم الدولي أول دفعة للقاح فيروس كورونا في 3 من مارس الماضي، ويعتبر السودان ثالث دولة في القارة الإفريقية تستقبل لقاح كوفاكس التابع لمنصة الأمم المتحدة. يصلنا اليوم الدفعة الأولى من لقاح الكورونا من خلال الكوفاكس. احنا الدولة الأفريقية الثالثة اللي تحصل على اللقاح
من خلال الكوفاكس. اللقاح هو واحد من أسلحتنا في الدفاع عن شعبنا ضد الفيروس، وده ما ينسينا إنه الأسلحة الباقية كلها لازم تكون موجودة وتستعمل. وصلتنا الليلة الدفعة الأولى من لقاح كوفيد عبارة عن 828 ألف جرعة تكفي ل 414 ألف من الكوادر الصحية. المستهدفين باللقاح في المرحلة الأولى هم الكوادر الصحية والكبار السن أكبر من 45 سنة اللي بيعانون من الأمراض المزمنة. المرحلة الأولى إحنا بنتكلم عن إنه عايزين نوقف المرضى والوفيات الناتجة من كوفيد 19، ومستهدفين فيها تحديدا الفئات الضعيفة أو الفئات الأكثر تعرضا للكوفيد، وهم العمال في القطاع الصحي مجمل. بنتكلم عن فئة محددة، لكن كل الناس الموجودين داخل المنظومة الصحية من أطباء، من سيسترات، من ممرضين، من عمال، من حتى يبن الناس الإداريين. فأي زول شغال في أي مؤسسة صحية إحنا حنصل إن شاء الله. بنتكلم عن كل الكوادر في القطاع العام والقطاع الخاص والقطاع القوات النظامية والتأمين الصحي. بالنسبة للمرحلة الأولى هي بتغطي ل 3% من السكان، والمرحلة الثانية اللي حندخل فيها بتستهدف اللي هم بيسميهم الاسينشال وركرز، اللي هم العاملين الأكثر المهمين، يعني من الأساتذة والشغالين في المصارف والترانسبورتيشن. حيث بدأ تطعيم اللقاح لكل العاملين في المجال الصحي باعتبارهم خط المواجهة الأول، تلاهم كبار السن والعاملين في مجال التعليم، وصولا لكافة المواطنين السودانيين. نهلة عبد الوهاب، صوت العرب، الخرطوم. نشرتنا متواصلة مشاهدينا، ولكن في شقها الاقتصادية مع ربا. صباح الخير، تفضلي. صباح الخير، أهلا بكم مشاهدينا في نشرة اقتصادية جديدة. نبدأها كالعادة بأهم العناوين. الإمارات تعتمد سياسة جديدة لتنمية صادراتها إلى الأسواق الخارجية لدعم نمو الناتج المحلي للقطاعات غير النفطية. مجلس الوزراء القطري يسمح للمستثمرين الأجانب بتملك ما يصل إلى 100% من رؤوس أموال الشركات المدرجة في البورصة. بنك جي بي مورغان يوصي بخفض حيازات عملات الأسواق الناشئة بسبب التوترات في روسيا والسياسة المحلية في تركيا والبرازيل. أهلا بكم من جديد. اعتمد مجلس الوزراء الإماراتي سياسة جديدة لتنمية الصادرات وزيادة نسبة السلع الوطنية فيها. وقال الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس دولة الإمارات رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي إن نسبة السلع الوطنية في الاستراتيجية ستصل إلى 50%، وذلك عبر فتح قنوات وعقد اتفاقيات مع مجموعة من الأسواق حول العالم، مبينا أن سياسة الإمارات تستهدف الانفتاح على أسواق عالمية جديدة، وذلك في إطار دعم التجارة الخارجية للدولة وإيجاد حيز للسلع الوطنية لزيادة تواجدها في الأسواق العالمية لدعم نمو الناتج المحلي للقطاعات غير النفطية. وافق مجلس الوزراء القطري على السماح للمستثمرين غير القطريين بتملك ما يصل إلى 100% من رؤوس أموال الشركات المدرجة في البورصة. واعتمد المجلس حزم دعم إضافية للقطاعات الاقتصادية المتضررة من الإغلاقات المترتبة على الإجراءات الاحترازية للتعامل مع انتشار فيروس كورونا، مبينا أنه تم إعفاء القطاعات المغلقة من رسوم الكهرباء والماء ومد العمل ببرنامج الضمانات الوطني لدى بنك قطر للتنمية
إلى نهاية شهر سبتمبر المقبل، فضلا عن مد فترة الإعفاء من الفوائد سنة إضافية، وزيادة حدود تمويل الرواتب والأجور للقطاعات المتوقفة جراء الوباء إلى 15 مليون ريال، واستمرار مصرف قطر المركزي في دعم سيولة البنوك المحلية. أعلن الفريق أسامة ربيع رئيس هيئة قناة السويس منح السفن المتضررة من حادث جنوح السفينة البنمية إيفر جيفن حوافز تعويضية نظير الأضرار الناجمة عن فترة التوقف. وأكد ربيع أنه سيتم تعويض 422 سفينة كانت عالقة في أزمة جنوح السفينة خلال مارس الماضي والتي استمرت لمدة 6 أيام، موضحا أنه سيتم تقديم شهادات تخفيضات للخطوط المتضررة وحوافز تعويضية عن توقفها في المجرى الملاحي في حال عدم حصولها على تعويضات من الشركة المالكة للسفينة الجانحة. وضع بنك جي بي مورغان مصر قيد المراجعة للإدراج في مؤشراته للسندات الحكومية الخاصة بالأسواق الناشئة. وقال البنك إنه في حال انضمام مصر سيكون وزنها النسبي نحو 1.18%، مبينا أنه سيتم خضوع 14 سندا حكوميا مصريا بإجمالي قيمة اسمية تصل إلى 24 مليار دولار للمراجعة لتحديد مدى أهليتها. وكانت السندات المصرية قد خرجت من المؤشر في 25 من يناير عام 2011 قبل أن يأتي قرار بنك جي بي مورغان بمراجعة موقف مصر للإدراج في سلسلة مؤشرات السندات الحكومية. يستهدف لبنان خفض الإنفاق السنوي على الدعم البالغ 6 مليارات دولار إلى النصف، إلا أن هذه الخطوة تحتاج إلى موافقة برلمانية وقد يستغرق الأمر بعض الوقت في ظل عدم تشكيل حكومة جديدة. ونظرا لخطورة الوضع والتأثيرات الاقتصادية والاجتماعية التي قد تنتج عن تأخر إقرار هذه الخطة، طالب المصرف المركزي حكومة تصريف الأعمال بوضع استراتيجية عاجلة للحد من الإنفاق لحماية ما تبقى من احتياطيات النقد الأجنبي. مديرة مكتب صوت العرب في بيروت جوال مارون وفتنا بالتقرير التالي، نتابع. مع الحديث عن تأزم الوضع المالي وبالتالي عدم قدرة مصرف لبنان باستكمال سياسة الدعم على المواد الغذائية والأولية والنفطية والطبية، ظهر الحديث عن ترشيد الدعم أي اعتماد البطاقة التمويلية للبنانيين التي لم تطبق حتى الساعة باعتبارها كرة نار. في هذا الإطار زار حاكم مصرف لبنان رياض سلامة عين التيني، حيث التقى رئيس مجلس النواب نبيه بري حاملا إليه رسالة بحسب معلومات صوت العرب تتضمن التنبيه من اقتراب الوقت الانهيار الكبير. في هذا السياق وجه مصرفي لبنان كتابا إلى وزير المالية في حكومة تصريف الأعمال غازي وزني حول سياسة الدعم. جاء فيه: يرى مصرف لبنان أنه أصبح من الملح قيام الحكومة وبشكل سريع بوضع تصور واضح لسياسة الدعم التي تريد اعتمادها والتي تضع حدا للهدر الحاصل وضمن حدود وضوابط تسمح بالحفاظ على موجودات مصرفي لبنان بالعملات الأجنبية والعمل على المساهمة في تأمين واردات بالعملات الصعبة. وتمنى مصرف لبنان في كتابه على الوزير وزني إعطاءنا أجوبة واضحة وصريحة وذلك في السرعة الممكنة، فإذا شارف الدعم على نهايته بحسب حاكم المصرف. أهو تهويل سياسي أم واقع محتم؟ جوال مارون لصوت العرب، بيروت. تبدأ شركة الخطوط التونسية تسيير رحلاتها إلى ليبيا ابتداء من 27 من أبريل الجاري بعد توقف دام نحو 7 سنوات. وقررت الخطوط التونسية إعادة الرحلات إلى ليبيا بمعدل 5 رحلات أسبوعيا على مطار معيتيقة في طرابلس ومطار بنغازي، مع إمكانية توسيع عدد الرحلات في الأشهر المقبلة بعد تقييم المردودية والطلب على الرحلات. تمثل عودة الرحلات الجوية بين تونس وليبيا دعامة مهمة للتبادل الاقتصادي بين البلدين، سواء لنقل المسافرين أو السلع، في ظل تأكيد من تكتلات رجال الأعمال من الجانبين بضرورة تنشيط التعامل التجاري بين الجارتين.
أوصى بنك جي بي مورغان بخفض حيازات عملات الأسواق الناشئة بسبب التوترات في روسيا والسياسة المحلية في تركيا والبرازيل وتباطؤ النمو وتراجع التدفقات المحافظة إلى الصين بالإضافة إلى انتعاش الدولار هذا العام، ما تسبب في خسائر لنحو 22 من عملات الأسواق الناشئة. وقال البنك إن ارتفاع عائدات سندات الخزانة الأمريكية رفع تكاليف الاقتراض في الدول النامية وألحقت الضرر بالديون المحلية، إذ بلغت خسائر العملات منذ بداية العام وحتى الآن نحو 24% في نيجيريا و16 و13% في تركيا والبرازيل على التوالي. أعلن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أن مشروع قناة اسطنبول لا علاقة له باتفاقية مونترو التي تمنح تركيا السيطرة على مضيقي البوسفور والدردنيل التركيين، مؤكدا أن المشروع سيخدم البيئة في مضيق البوسفور بشكل كبير. جاءت هذه الخطوة بعد عام من طرح تركيا أول مناقصة لإعادة بناء جسرين تاريخيين في أكبر مدنها، حيث من المقرر حفر قناة اسطنبول التي يبلغ طولها 45 كيلومترا بدعم من الرئيس أردوغان. واتفاقية مونترو بشأن نظام المضائق هي اتفاقية عقدت في مونترو سويسرية عام 1936 ومنحت تركيا السيطرة على مضيق البوسفور والدردنيل التركيين، وتنظم عبور السفن الحربية التابعة للبحرية وتضمن حرية مرور السفن المدنية في وقت السلم، وتقيد مرور السفن البحرية التي لا تنتمي إلى دول البحر الأسود. والآن ما بين بأس العملات والمعادن الثمينة والنفط. وصلنا إلى ختام النشرة الاقتصادية، شكرا لكم ونعود إلى النشرة السياسية. شكرا لك ربا. والآن مشاهدينا إلى جولة الرياضية مع عبد الغفور. صباح الخير عبد الغفور. صباح الخير جيهان، أهلا بك. المحطة الرياضية مشاهدينا مرحبا بكم. رغم تبقي 100 يوم فقط على انطلاق الألعاب الأولمبية المؤجلة في طوكيو، حالة من الشك تنتاب المنظمين بشأن إمكانية التنظيم من عدمه بسبب العارض الصحي. الألماني توماس توخيل يعد بالمنافسة على لقب دوري أبطال أوروبا مع تشيلسي الإنجليزي، ويترقب مواجهة نارية أمام ريال مدريد في نصف نهائي النسخة الحالية. احتفلت العاصمة اليابانية طوكيو بتبقي 100 يوم فقط عن انطلاق دورة الألعاب الأولمبية 2020 المؤجلة، وسط حالة من عدم اليقين التام بشأن إمكانية إقامتها في موعدها المحدد ب23 من يوليو هذا العام بشكل آمن، في ظل تسارع انتشار سلالة أخرى من فيروس كورونا المستجد في البلاد. وتخضع طوكيو العاصمة التي من المقرر أن تستضيف المنافسات الأولمبية إلى حالة طوارئ لمدة شهر بسبب الوباء، وسط زيادة غير مسبوقة في أعداد المصابين الجدد بالفيروس التاجي. قبل 100 يوم على انطلاق أولمبياد طوكيو 2020 المؤجلة، لا تزال الشكوك تحوم حول إقامة هذا الحدث الرياضي الضخم من عدمه، لا سيما بعد تأجيله من العام الماضي إلى الحال بسبب أزمة تفشي جائحة كورونا بشكل متسارع وغير متوقع. فيما تثق سلطات طوكيو ومسؤولو اللجنة الأولمبية الدولية بأن العالم سيشهد دورة أولمبية مسؤولة وآمنة. وتبدو هذه الثقة من تصريحات رئيس اللجنة الأولمبية الدولية توماس باخ، الذي صرح مجددا
بأن أولمبياد وبارالمبياد طوكيو 2020 الضوء في نهاية النفق ومظهرا أكيدا للسلام والتضامن ومقاومة الإنسانية للتغلب على الوباء. وبالمثل صرحت رئيسة اللجنة المنظمة للدورة الأولمبية سايكو هاشيموتو مؤكدة أن العمل الجاري خلال الفترة الراهنة سيكون على مستوى التوقعات وأكثر. وبعثت هاشيموتو رسالة واحدة إلى 11,000 رياضي سيشاركون في الألعاب قائلة على جميع الأطراف المعنية أن تتحد لمواصلة السعي على طريق استكمال التجهيزات وإقامة الحدث العالمي. وتتحدى العاصمة اليابانية التوقعات العالمية التي تلمح إلى صعوبة تنظيم الألعاب الصيفية، خصوصا وأنها تقام في خضم وباء عالمي خلف نحو 10,000 قتيل في اليابان وأصيب به ما يقرب من 500,000 شخص في الداخل. ومن بين أسباب اختلاف هذه الدورة أيضا قرار حظر حضور الجمهور الأجنبي خلال الفعالية الأولمبية التي تقام بين 23 من يوليو و8 من أغسطس بالنسبة للدورة الأولمبية، فيما ستقام من 24 من أغسطس وحتى 5 من سبتمبر هذا العام بالنسبة للدورة البارالمبية. ويعد قرار التأجيل أو الإلغاء بمثابة كارثة اقتصادية حقيقية في ظل تأثيره السلبي المؤكد على الأهداف الاقتصادية المرجوة من الألعاب الأولمبية، إذ كان من المنتظر أن تدر دخلا يقارب $1,000,000,000 أمريكي. عاد المكتب التنفيذي للاتحاد الآسيوي لكرة القدم اختيار المستشار الإماراتي محمد الكمالي لشغل منصب رئيس النزاهة المستقلة التابعة للاتحاد الآسيوي لفترة ثانية تنتهي في 2025. وتم تعيين الكمالي من قبل الاتحاد القاري لهذا المنصب في 2017 ويعمل بشكل مستقل للتدقيق على النزاهة إلى جانب عملية استقبال المعلومات بما يتماشى مع سياسة الإبلاغ عن المخالفات في الاتحاد الآسيوي للعبة. ودأب الاتحاد القاري منذ 2016 على تضمين النزاهة في رسالته وسياسة عمله لتعزيز لوائح الاتحاد على طريق حماية نزاهة وشفافية الاتحاد والمسابقات والأحداث وكرة القدم الآسيوية بشكل عام. قرر أن تنتهي منافسات بطولة الدوري الكويتي لكرة القدم بدرجتيها الممتازة والأولى يوم 17 من مايو المقبل، بعد أن كان مقرر أن تتوقف 9 من الشهر ذاته تحديدا بختام الجولة السادسة مع استكمال الجولات الثلاث المتبقية عقب الانتهاء من التصفيات الآسيوية المشتركة. وسيضطر اتحاد الكرة لتغيير خطة الإعداد التي كان من المقرر أن تنطلق يوم 10 من الشهر المقبل خلالها معسكر تحضيري في دبي يخوض خلاله الأزرق 4 مباريات ودية، وذلك بما يتناسب مع تقديم موعد الانتهاء من المسابقة الأولى باتفاق الأندية. يملك نادي اتحاد جدة السعودي المنتشي بالفوز بمباراة القمة أمام الهلال حامل اللقب فرصة ثمينة للمزاحمة على صدارة دوري المحترفين عندما يخوض مباراة تبدو سهلة نسبيا أمام نادي الباطن في وقت لاحق اليوم الخميس. وعلى عكس المواسم الماضية عندما كان يصارع بطل آسيا السابق في الهروب من شبح الهبوط، يعيش الفريق القادم من مدينة جدة فترة رائعة بعد أن حقق 4 انتصارات متتالية آخرها على الهلال. وعزز الاتحاد موقعه في المركز الثالث ب45 نقطة من 25 مباراة، وتأخر ب3 نقاط فقط خلف الهلال والشباب قبل 5 جولات من النهاية. أكد رئيس اللجنة الفنية في الاتحاد الجنوب أفريقي لكرة القدم جان مالوليك أنه تلقى 200 سيرة ذاتية لمدربين مرشحين لقيادة منتخب البافانا خلفا للمدرب الوطني المغمور موليفي نتسيكي الذي رحل عن منصبه إثر الفشل في التأهل إلى بطولة الأمم الأفريقية المقبلة في الكاميرون. وكشف مالوليك في تصريحات صحفية أنه سيتم اختصار القائمة اليوم الخميس إلى 5 مرشحين فقط، من بينهم مدرب النادي الأهلي المصري الحالي بيتسو موسيماني، للمفاضلة بينهم لتولي أحدهم قيادة منتخب جنوب أفريقيا قبل بداية مشوار التصفيات المؤهلة إلى نهاية كأس العالم في قطر. مال نادي ريال مدريد الإسباني ونادي مانشستر سيتي الإنجليزي عقد المربع الذهبي ضمن مسابقات دوري أبطال أوروبا الموسم الحالي على حساب كل من ليفربول الإنجليزي وبروسيا دورتموند الألماني. ولم يستطع الليفر تعويض خسارته أمام الريال بهدف مقابل 3 في ذهاب ربع النهائي ليتعادل معه من دون أهداف في مباراة الإياب ذهاب على ملعب الاتحاد. اعترف توماس توخيل مدرب نادي تشيلسي الانجليزي بان المباراه التي انتهت بالخساره بهدف نظيف امام نادي بورتو البرتغالي في دوري ابطال اوروبا، اعترف بانها ربما لا تكون ممتعه للمشاهد المحايد، لكنها جددت الروح القتاليه للاعبيه في الوصول الى نصف النهائي ومن ثم المنافسه على لقب المسابقه الاوروبيه الغائب منذ 2012.
وشدد الألماني توخيل الذي قاد باريس سان جيرمان الفرنسي إلى نهائي دوري الأبطال العام الماضي على مساعي البلوز للعودة مجددا إلى منصة التتويج رغم صعوبة المواجهة المنتظرة أمام ريال مدريد البطل الدائم لدوري الأبطال. المحطة الرياضية إلى اللقاء. شكرا لك عبد الغفور. والآن إلى عرض سريع لدرجات الحرارة في بعض المدن والعواصم العربية. وفي ختام هذه النشرة مشاهدينا إليكم تذكيرا بأبرز ما جاء فيها. هجوم بطائرة مسيرة يستهدف مطار أربيل بإقليم كردستان العراق، والرئيس العراقي برهم صالح يصف الهجوم بالجريمة الإرهابية ويطالب بمكافحة الإرهابيين الخارجين عن القانون. التحالف العربي يدمر 3 طائرات مسيرة ملغومة أطلقت صوب جازان، وجماعة أنصار الله تقول إنها استهدفت شركة أرامكو ومنصات صواريخ باتريوت بأكثر من 10 صواريخ باليستية. وزارة الخارجية الصينية تقول إن الاتفاق النووي مع إيران يمر الآن بمنعطف حرج، وبلينكين يصف إعلان إيران عن تخصيب اليورانيوم بالاستفزازية. القيادي المفصول من حركة فتح ناصر القدوة يعلن أن الأسير مروان البرغوثي سيكون مرشح قائمة الحرية لخوض الانتخابات الرئاسية الفلسطينية القادمة في مواجهة الرئيس عباس. بعد 20 عاما من الحرب، الرئيس الأمريكي جو بايدن يعلن الانسحاب من أفغانستان ويتعهد بإكمال خروج القوات قبل 11 من سبتمبر المقبل، ينهي بذلك أطول حرب خاضتها الولايات المتحدة. مشاهدينا دائما للمزيد تابعونا على صوت العرب TV.com. شكرا لكم وإلى اللقاء.